بتمسك التقرير بتختمه، بتحطه بظرف وبتختمه. خلصت. وصل فطور ابو اليوس. شرفك انت هيك حمل؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ايمت هلا؟ يلا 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 جاي فورا، جاي فورا. شو في؟ يا زلمة في عنا عميل جاي عامل جرصه بالمكتب، قال لا انه تاجلت الدعوة، قام فكر حاله انه خسر القضية. ايه وهدول؟ خلص خلص اترك لي حصتي، بجوز ارجع، بجوز ارجع انا. يلا صحة بشرفك ولو. ايه يلا جاي جاي، يلا bye bye, bye. ايه باكل الا حالي.